الخوت، ناري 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 ناري، القضية حامية ونايضه نايضه البلباله. الخوت في العالم، واش في اخباركم؟ النص في اخبارو النص لا. واش في اخباركم ان نايضه واحد الحملة كبيرة من الفوق، من اللي من جهة ميريكانو، اللي واحد الجزيرة ديال واحد خينه راه كانت تحكم عليه في 2019 ومشى شنق راسو. المهم ما علينا، هذيك الجزيرة الخوت غير الريوس الكبار اللي كانوا كيمشيو ليها. ايوا راه هاد الايام تسربت شي فيديوهات، داكشي كيخلع. ضرني خاطري، شفت واحد الفيديو ديال واحد وليد صغير قالوا تركي والله اعلم، مسكين كيقول ليه راك وعدتي. هادشي زعما تألم وبغى ماماه. قال لك كيخطفوا الاطفال الصغار من جميع انحاء العالم وكيشربوا الدم ديالهم وتياكلوا اللحم وتيمارسوا الطقوس الشيطانية وتيديو البنات القاصرات الصغار، اغتصاب، طقوس الشيطانيه، السهر، زينه، اي حاجة تخطر لكم على البال ما يتقبلهاش الخاطر وتروع لك النفس ديالك. تقدر ما عرفت شي حاجه ما كتقدرش تدخل لهنايا، ما تقدر يعني شي حاجة اللي ما عرفت ديال فاتت المسطين اللي هي فاتت تمارست في ديك الجزيرة الصقعه. ايوا دابا راه نايضه محكمة كبيره، ما نعاودش ليكم، الريوس الكبار غيدوزو في هادشي. المهم بغيت نقول لكم الله يحفظ وليداتنا ويحفظ وليداتكم ووالدينا دوك الوليدات، الله يصبرهم. المجرد كنفكر ان دوك الناس اللي تخطفوا ليهم ولادهم وما عرفهمش فين مشاو، ولادهم كانوا تما، ناري على احساس دوك الوليدات مساكن اللي تيبكي، اللي تيبغي يشوف والدي، اللي مارسوا عليه الطقوس الشيطانيه، اللي شربوا دمو، اللي كلاو لحمو، البنيتات اللي اغتصبوهم. هاد الدنيا ولات كتخلع. قال لك الفقيه اللي نتسناو بركته دخل الجامع بلغتو. ريوس الكبار اللي زعما كان معولين عليهم وما يحميو العالم ويقادوا ويصاوبوا ما عرفت شنو هما اللي صدقوا من اكبر. يا ربي تلطف بينا، الدنيا ولا تخلع. يا ربي يا ربي، والدينا وجدودنا مشاو في وقت زوينة وعاشوا. ما عرفتش اختي واش السوشيال ميديا ولات كتجبد لينا الخبائث اللي ما كناش كنعرفوها، حيت ما كانت السوشيال ميديا، او لا كان هادشي زعما كان هادشي ما كناش كنعرفو حيت ما كان السوشيال ميديا، ولا بنادم حيت ولا مهووس بزاف بالفيديوهات. راسي ضرني صافي سيرو. انا ملي كنتفكر داك الفيديو كتجيني التقيه. نحسن نصح ما تشوفوش، اللي ما تيقدرش ما يشوف. انا شفتو وندمت.